قيس انزل انزل اشرب شاي انزل تعال تعال اشرب شاي معي والله اليوم شان قضيت علي يا اخي الدرج عالي انت ما سحبت شيء والله ما كنت افكر انه هالمزح يطلع بهالشكل جد اسف والله تعرف لولي واقع من الدرج اليوم لولي واقع لولي واقع شان مد ولولي ميت تعرف شو اسوي فيه؟ شنو شان اسوي؟ شان اوقع من نفس الدرج بس بطريقتي الخاصه الحمد لله انك لا متت ولا وقعت ولا صار لك شيء اي الحمد لله ابو خنجر كانه البريق اليوم كبران والله احنا زاد لما قعدنا الصبح من النوم زاد لاحظنا انه اكبر من البارح عجب ليش هذا يعني كل يوم يكبر؟ لا مو كل يوم يكبر. لما عندنا مصاري يكبر، ولما ما عندنا شوف المسكين يصغر. اي والله. ابو خنجر ودي هالكاسات وهالبريق مشان نروح انا وياك مشوار. وين؟ نروح مشوار انا وياك. والله اني اهل بيتي يفهمون علي العشارة. العشارة من عن بعد يفهمون علي. يسمعونك زاد عن بعد؟ يسمعوني عن بعد. خلصت شايك يعني؟ ايه صدق بس بدي الشغلة ما تكون الا صارت جد حشي؟ ايه والله جد يفهم علي يفهم هذا حبيب اللازم خوف الناس يشوفونه